الحمام من قلب الشام. كنت هذه نشوفها غير في المسلسلات السورية والآن عشتها. إذا رحت لسوريا ننصحك تجرب الحمام تاعهم، عندهم طريقة مختلفة عن باقي الحمامات. تحس روحك في باب الحارة، تجد فيه حلاق وبائع الشاي في مكان واحد، كلهم في خدمة الزبون. ومن تقاليد العرس السوري العريس يعزم أصحابه وأهله يروحوا للحمام في اليوم الأول. تقاليدنا اليوم الحمام بكرة العرس، عازمين الشباب كلياتهم، الأهل والأحباب والرفقات كلياتهم معزومين يتعشوا هون. ميمتو وفرحي له، ميمتو وفرحي له، وحني الكف وغني له، حي الكف وغني له. والعارس من قبل الشام وفتح زهرك يا ريحان. بعد الحمام يتعشوا ويغنيوا ويفرحوا مع العريس. اما في اليوم الثاني احنا بعد ما ناخذ العريس مع الحمام نجيبه على العرس للجو. شوفوا العريس، شوفوا العريس. نساء وحدهم ورجال وحدهم. العادة الغريبة انه العريس يبدلوا له في وسط الناس هكذا. بعد ما يتعشوا كاملين يوقفوا برا يديروا الوداعية لكل الضيوف بطريقة رائعة. شكرا على هاد التجربة الجميلة. اكتبوا في التعليقات بلد حبيتوا نصور لكم تقاليد عرسهم. التقاليد تاعهم بزاف شابين، طلبوا له الهنا ان شاء الله وقنا نتزوجوا في سوريا.